هاي بنات، سمحوا لي راني غابره عليكم هاد اليومين. اختي شوفوا راني غير مع الحريق ومع الوجع اختي، والله يا اختي ما كنقدرش نوض اصلا. وليت بحال هذوك اللي كينعسوا بالنهار وكيفيقوا بالليل. الليل ما كيجينيش النعاس اختي بالحريق، ما عرفتش علاش اختي. راه باقي لي سيمانه وندخل شهري، واختي راه باقي اختي كيشدني الحريق من دابا اختي، ما عرفتش علاش يا اختي. شوفوا الولادة الاولى كاع ما خافت بحال هاد الولادة الثانية اختي، عرفتي هاد الولادة الثانية اختي خافت. وهنا اختي كنجمع في حوايج اختي، شوفي كل اي تقدر تجيني اي يعني في اي لحظة. لما اختي نوجد من دابا، حيت هذاك النهار، نهار اللي شدني الحريق في نتوما راكم عاقلين، والبنات المتتبعات ديالي راه عارفين نهار شدني الحريق يا اختي وجاني نزيف. كنت ما جامعه حتى شي حاجة، ما جامعاش الوقت. تخيلوا معايا عقد الزواج وحدايا حدايا، وكنقلب ال sac وكنعاود نقلب وهو راه حدايا، حتى جيت وداك الشيء عاد لقيتو. اما ملي كنت محتاجه كاع ما لقيتو. ايوا قلت صافي اختي خصك توقدي وتجمعي الوراق على تيساع وتجمعي يا اختي هادشي على تيساع. وتخيلوا معايا عدوستي جبدت هاد الشكاره عرفتي خشات فيها الفوطه ديال الحمام مسكينه، ما كثرت الضيقه ومن كثرت مع. ولكن صراحة كنت مخلوعه انا تكون عندي ولاده مبكرة، نتوما راكم عارفين باقا ما دخل شهرين ولا شي حاجة، وكان جاني نزيف يا اختي، وكنت مخلوعه مخلوعه بزاف. وكنشكرك بزاف البنات اللي دخلوا عندي الخاص وكيسولوا عليا، انا الصراحة كنشكركم بزاف والله. عرفتي والله فرحت بزاف، عرفتي والله نتوما هما عائلتي الثانية. ايوا هنايا غادي نشارك معكم حقيبة الولادة. شوفوا راني ما شريت حتى شي حاجة، عرفتي والله ما شريت شي حاجة والله. هاد البيجامه غادي ندير نهار العيد، هادي كنت شريتها في العيد، غادي نديها معايا. عرفتي علاش؟ ما سخونة ما باردة، عرفتي زوينة ومريحه، هذاك الشيء علاش غنديها معايا. هانتوما شوفوا البنات، عرفتي راك تحمقني غزاله يا اختي مريحه. شوفوا الثوب ديالها شحال زوين، وحتى اللون ديالها cute يا اختي زويون ديال النفسات. ما ديوش عليا. شوفوا ها شوفوا الكيات يا اختي. هادي شوف اختي هادي مسخونه ما باردة، مهم زوينة. غادي ندي هاد البيجامه، هاد البيجامه الاولى، هاد البيجامه محال غادي نديها حيت مهم كتبوا لي نتوما. شوفوا راه هاد يعني ولاده، ولكن راه عرفت شنو نسيت على كلشي. وهاد الولادة الثانية خايفة اكثر من الولادة الاولى. الولادة الاولى ما كنتش عارفه، كان كيقول لي غير وجع عادي وداكشي، يعني كنت غاده فرحانة يا اختي، ما كنتش عارفه حتى شي حاجة، وغاده اختكم بواحد l'énergie زوينة. اما دابا مني عارفه حر الولاد وعارفه حر شحال حاجة. شوفوا البنات راني ما كنخلعكمش، ولكن انا براسي راني مخلوعه وسابقه ليا الخلعة. ايوا اختي شوفوا هاد البيجامه حتى هي هادي زوينة ولكن باردة، يعني ديال الصيف. انا غادي نولد في هاد الايامات، ما عرفتش وشنو الجو يا اختي، ما مرة برد مرة صهد مرة ما كتعرفي شنو غادي تلبسي والله. هانتي شوفي اختي هادي باردة شوية. المهم نتوما كتبوا لي في التعاليق واش نديها ولا لا، حيت ما عرفتش انا واش الجو يا اختي، الجو يا اختي متقلب، مرة الحال سخون مرة الحال بارد مرة ما عرفت شنو. ايوا اختي درت حياتي ضروري. شوفوا ديت معايا هاد درت حياتي يا اختي باش نحزم بها راسي، ضروري النفس تحزم راسها. عندك ما ديش معاك درت حياتي، درا مهم. شوفوا درت حياتي مهمة، اش ديت معايا جوج، هذا راه ما غادي يشد ليا حتى شي حاجة. شوفوا ما عندكم ما ديروا بالزواق، هذا هو اللي كيشد، هذا ديال المواد، هذا راه ديال الوالدة. عرفتي شنو احسن حاجة هي تكون معاك امك، وانا الصراحة ما معاياش، عرفتي والله عرفتي حاسه بالخلعه. شوفوا كتعطيك واحد l'énergie زوينة ملي كتكون معاك والدك. كاين ماشي مشكل معايا عدوستي بحال امي، حتى هي مسكينه صراحة الله يسهل عليها في هذا النهار والله يشافيها مسكينه، كانت عيانه شوية صراحة، هي كتوقف معايا وقفه يعني بحال امي والله. ايوا نكملوا الحقيبة باش ما نطولش عليكم. ايوا هنايا الفوطه، ضروري غادي دي معاك فوطه باش ملي تغسلي ليا داك الوجيه تمسحي ليا بالفوطه. وهنا يديش معايا هاد ال cologne يا اختي الا كان البرد ولا شي حاجة ولا كانت شي حاجة. المهم ها هو بديالو، هانتي شوفي هذا بديالو. هانتي ديت معايا هذا الفوقاني وهذا التحتاني، هذا السروال، وهذه بيجامه طويلة باش غادي نتوجع فيها، ضروري خاصكم بيجامه طويلة. المهم حتى نهار اللي غادي تولدوا فيه عاد غتعرفوا علاش قلت لكم ضروري بيجامه طويلة. المهم البنات اللي والدين راه عارفين علاش. بيجامه طويلة ضروري. ايوا اختي هادي حتى هي هاد البيجامه يا اختي، هادي غادي نلبسها نهار الاول ديال مني نولد فيه ان شاء الله. الله يفكنا على خير، والله يفك اي بنت حامله مسكينه، الله يفكها على خير. هادي ديالها يا اختي cute. هادي في خباركم هادي شريتها فين؟ هادي دوزت بها دوختوني، هادي دوزت بها نفاس ديال ولدي الاولاني. غنشوفها راه باقا جديدة، راه ما كنتش كنلبسها بزاف. هادشي راه باقا جديدة يا اختي، وغادي ندوز بها خوه. باش تعرفوا راني كنحافظ الحوايج، الصراحة ما كنتش كنلبسها. ايوا اختي وغادي ندي حتى هذا اختي، الا كان الحال، فهمتي يعني، الا كان الحال سخون ولا شي حاجة اختكم مصهاده غير بوحدها. ديت معايا حتى هادي باردة. كلشي على اللوينات، كل لون في جهة. هانتي شوفي يا اختي، وهذا body الا كان البرد ولا شي حاجة نلبسو تحت من هاد البيجامه. المهم والملابس الداخلية راكم ضروري بلا ما نوريه لكم. وهذا كنديرو دابا، هذا زويون البنات بالنسبة اللي عندها تشققات في الكرش، هذا راه خطير، عرفت شنو زوين والله. خذوه على حسابي، ماشي اشهار، غير خذوه وصافي. المهم انا هو اللي كنستعمل دابا، كان جبتو لي عدوسي الله يخليها ليا. وهذا كريم ديال اليدين ضروري غادي دي معاك الماكياج انا راه ولهيها باقي ما جمعتوش، عاد غادي نوض نجمعو حتى هو غادي ندي معايا. وهذا سبراي ديال اللحم، هادي ديوها معاكم، هادي ديال التشققات ديال الثدي. المهم لا كانوا عندكم تشققات وبغيتي دير رضاعه طبيعية دي معاك هادي، حيت فهمتي نهار الاول كيضروك، هذاك الشيء علاش. ايوا اختي هنايا هادي المينطه، هادي المينطه ديال ولدي، هاي شوفوا المينطه ديال ولدي كي دايرة اختي، راه باقا جديدة يا اختي. ايوا هادي المينطه ديالي انا، شوفوا ذوق راجلي ذاقو زويون الصراحة. وهذه الشكاره ديال ال bébé، كي جاتكم الشكاره؟ الصراحة الشكاره جاتني زوينة، عرفتي خفيفة وعملية. المهم هنايا جمعت فيها الوراق، هانتوما شوفوا الوراق. بالنسبة للبنات اللي مقبلات على الولاد وما عارفينش الوراق اللي غادي يجمعوا، هانتي جمعي التحاليل ضروري باش يعرفوا شنو عندك. هادو التحاليل يا اختي، المهم ها هما التحاليل. كتجمعي التحاليل وكتجيب وكدي معاك عقد الزواج وكدي معاك la carte nationale. انا راه عندي عقد الزواج صغير، وكدي معاك الفصيله ديالك، انا فصيلتي O زائد. وكدي معاك ضروري التلفازات اللي دوزتي. المهم كاع داكشي اللي دوزتي في الحمل كامل، ودوك الدويات اللي مخرجين لك كاع الوراق جمعيهم. انا ما عنديش الوراق بزاف، عندي غير شوية. شوفوا جمعتهم هنايا باش بلا ما نتلف، باش اللي قالت لي شي وحده شي ورقة جبدها ليها من هنايا اختي. شوفي باش بلا ما تتلفي، حيت النهار اللي كيكون فيك الوجع راكي كتلفي. ايوا هنايا هذا gel nettoyant ديالي حطيته هنايا. وهذه اللبسه الاولى درتها في هاد ال sachet، حيت الطبيبة نهار الاول كتقول لك كتعطيها الشكاره وكتقول لك اللبسه، وضروري خاصك تكوني دايرها في ال sachet، حيت ما يمكنش هي تبقى تقلب، يعني هي اصلا ما كتكونش مساليه اصلا باش تقلب. المهم انت كتقول ليها ال sachet صافي، هي كتجبد ال sachet. هنايا جمع اللبسه الاولى نشاركها معكم حتى هي. هانتي شوفي يا اختي، شوفي يا اختي على اللبسه ديال وليدي عثمان. شوفوا من هنا، من هنايا هذه ما عرفتش واش من القدام ولا من اللور. المهم شوفي اختي كي جاتكم زوينة ولا لا، ضروري تشديها وتكون مصبنه. حبيت البنات، حبيت يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي. وهذا الطرطقه التحتانيه. المهم راه ديت معايا مانطه سخونة، حيت هادشي اللي ديتو انايا راه خفيف بزاف. المهم هذه اللبسه الاولى اللي غنلبس ان شاء الله، ان شاء الله يفكنا على خير. المهم غادي نخشيها هنايا في ال sachet. وهذا ديت معايا حتى ليزار ولا شي حاجة، المهم غير ديتو معايا احتياط وصافي. ما عرفتش انا شنو غيكون البرد ولا الشتا ولا الصهد ولا ما عرفت شنو، حاجة الجو مقلب ما كتعرفيش شنو. ايوا اختي هذه اللبسه الثانية، هاد اللبسه الثانية اختي زويونه، هانتي بالطاقيه ديالها. هادشي.